زينين من زمان. هي بغضا بعلي بن ابي طالب، هم قالوا يحاربون كل من. صحيح. تقول شنو بيج سبايكر يم القصور، اسحاق لو تكريت لو صفحة بلد. الدنيا يقلبها الحشد لمن يثور، اخوان زينب ونطول زينب وعد، الموصل نطبها ونطب حتى الرياض، الكعبة مالتنا بدليل وبالسند، شنو ام سعود ولدت بالضريح، انشقت المن من طلع ذاك الاسد، لا سيف الا بس علي، الموصل نطبها ونطب حتى الرياض، الكعبة مالتنا بدليل وبالسند، شنو ام سعود ولدت بالضريح، انشقت المن من طلع ذاك الاسد، لا سيف الا بس علي، انشقت لحيل باذن الله انولد بالكعبة الصمد. من بعد التحية استقبلوا التهديد، الخيانة منين ندري وصلت الفكرة، عبرت حدودكم والخط الاحمر ضاع اليوم وقت عيوننا الحمراء، صفقتوا لهم هسه لحقون تصيح، ورفعت سلاحكم على الوادم الفقرة، صرفنت الزلم واختنق ردني بجيش، القيادة تلوق بكل ثورة على الذكرى، النسر طار وكتفته بروجه مال صقور، الفشق عندهم هلاهل والحرب سفرة، ما لابس درع من جيتك بتابوت، ابن بغداد جيت وخوذت البصرة، الدفاع الداخلية نريد منكم ثار تذبحوهم مثل ما ذبحوا العشرة، ابن الملحة كاف التعب عزرائيل، جرابيع الصحارى دفنهم بصحراء، لا تدخن بعد ولا هي خلها الطول، والما يصلي لازم ينقطع نحره، جايب لك فتاوى منين دينك هذا، علي بالقوة رايد تنقلب حضره، تحلم ليلة وتاخذها والانبار، عندنا رجال شوفهم يهدم الصخرة، احرقوها احرقوها بعد خلونا شم دخان، اريد الحرب كون تفرح الزهرة، جواز الداعش انطو طلقه اهل البيت، وثر بسطاركم خل يختم بصدره، العرب تسندكم عرب ظهر داح الباب، خط جريت فنا منكم يعبره، قبال عيوني ما حد خلد التاريخ، متعلم الدواعش تفتن بحفره. فاسك والنعم منك، الله يحفظك.